ستوبيو، حبسوا، حيت الوقت معانا. طاك طاك، الباك مشى وجا وماشي غا هكاك. 41% اللي ما نجحاتش هذا العام في الباك، ذكورا واناثا. السبب ما عرفناش علاش، واش قلة ال préparation ولا الناس ما فهماتش ولا هما ضيعوا الفرصه. ماشي مشكل، حنا هنا لتفادي المشاكل، لذلك داكشي علاش لا حرج. الا بغيتي تتعلم اخويا ماشي مشكل، c'est هذا ما كان اللي خدا الباك، كاين اللي عنده الاناقه، كاين اللي مشى la fac بدون لباقه، ماشي مشكل، كاين اللي مازال يتمدرس ويتعلم. كاين الناس اصاحبي اللي داروا التحرميات ومشاو غشوا، ولكن اخويا طاحوا في التسلل اللي هو l'urgence. اخويا شتاتك الراية صفرا، رجع رجع. Barrière l'urgence اخويا، طيط عيط لي اخونا. اخويا الباك ما جبتيش وباك قال لك ماشي مشكل ولدي، شحال درتي ولعبتي وضحكتي، دابا جا الوقت فين تكون انت فهمتي. اش دخلنا la fac ولا التعليم العادي؟ اش هاد اقوال الفلك اللي كتقول لينا بهذا الكلام؟ الناس اللي وصلتهم نتيجة النجاح مبروك ليهم والف مبروك، وان شاء الله غتوليو غتحققوا مكاسب عليا ومراتب عليا ان شاء الله في النطاق المغربي عندنا وفي في المسارات البحث العلمي ديالكم ان شاء الله. اما بالناس ان شاء الله اللي غيدوزوا ال préparation فهي كتكون سهلة كما قلنا، غير اللي كاين اللي كيطيح في التسلل. ومشكلة التسلل، هذا التسلل كيقدر يجيك في ال préparation بالملل، واخا منال اللي منال اللي منال اللي منال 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 خدات ال MBA، ال master ديالها في l'ENCG، وهاد ال MBA وال master l'ENCG دوزاتو وخداتو واخا 5 سنين والطريق ديال المرض، ما نعاودش لكم هذاك الشيء. واخا بعض الحوايج اللي خرجاتهم غلط، ماشي مشكل، كتخرج الغلط mais كتاخذ l'expérience اللي كديك الاجوبة الصحيحه، واخا يبان لكم هادشي شوية ما صحيحش في التصحيح ديالو. وتمالنا خويا على طريقه الالقاء الكلام والاجوبه الساذجه اللي ميمكنش نخرجوا منها معنى. المعنى هو انك غتختار اخويا واختي، الصديق والصديقه، يا اما تفيقوا مع 8 الصباح، la préparation، مسائل hard way، طريق صعيبه، ولا غتختار the easy way وغترجع المنطقة تكا اللي بغيتي ديرو. غير هي اخويا راه ماشي غير انت بوحدك كتفيق مع 8 الصباح وكيجيك الملل، حيت اللحظات ديال الدلع ما كتكونش في الحياة العادية اللي فيها تماره وفيها خصك تخدم، خصك تقرا، خصك تمشي توصل لحوايج زوينين في الحياة ديالك. داكشي علاش l'alarme ضروري، mais كاينين الناس اللي ما كيتسناوش l'alarme، كيتسناو ال sonnette ديال الجرس باش يخرجوا ولا باش يبداو شي حاجة جديده. كيبداو من داكشي اللي عندهم عن طريق الكتب، والكتب اللي كتخرج خاصك تخرجك في هادو ما تركزش عليهم، يقدروا يدوخوك. ركز معايا انا اخويا زوين، كما قلت لك ركز على الحياة ديالك، ركز مع راسك، ركز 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 ركز، ان شاء الله غتنجحوا كاملين. نسيت طريقه الكلام الابتدائيه، كتفوق التعبيرات اللي كنحاولوا ناخذوا بها الطرق بطريقة احترافيه، ولذلك سير قرا وتعلم، سير بحث وتامل، واخا تالم غتلقى بين يديك ما تالف. كيفاش كنالفوه؟ كنبحثوا عليه ياك، كنقلبوا، كنقادوا واحد اللعيبات préparation، ماشي مشكل. سير قرا وتعلم، سير بحث وتألم، واخا تألم غتلقى بين يديك ما تألف، غتسلك غتسلم بزاف الناس غتعرف، واحد يدي تا كيديك، واحد ما عرفت هذاك الواد في كيدي. wow، شحال واحد قال لينا صاحبي هذاك الواد راه مزيان، ديك الطريق راه مزيانه، ولكن ماشي غتخرجكم، ولكن تقدر ما تخرجكمش. حنا مشينا استكشفنا الطريقة ديالنا، واخا لقينا l'expérience صعيبه، malgré غاية رحنا غايه، ها رحنا غايه. واحد زار تا البار، واحد شاد الزكير مع الزهار تا طار، زعام بوحدوك وغاتعرف الطريق اللي تجيبك وتديك، غتجري وغتعرق، فرص بوحدة عليك غتعرف، بحال مني كنت الاستاذة كتنوضني باش نعرض وباش نعرف خصني ندير شي لعيبة مزيانه الصراحه، ياك. المهم واخا نطيح شي مرات غنعرج، ديما كتحارب وكندير راسي راه كاع ما كنعرف، واخا نطيح شي مرات غنعرج داكشي اللي بغيت، واخا داير فيها كاع ما كنعرفش، ماشي مشكل. Physique ال maths ماشي مشكل، حيت ماشي لعيبة مهمة ليك بحال piscine والبحار. بغيتي دير شي حاجة هانيه صاحبي، خد الشوار من عند عشرانك اللي كيعرفوا شويه، نيكا يحطوا معاك الخطار. انا غير كدوي دابا، كنقول دابا انا باش كان شعار، حبس غنزيد نكمل تا نكبس، تتكبس نتايا على ديك اللعيبة وتقول ماشي حبس، زيدنا معلومه، زيدنا قلم. ركز معايا انا اخويا زوين، كما قلت لك ركز على الحياة ديالك، ركز مع راسك، ركز ركز ركز. ركز، ان شاء الله غتنجحوا كاملين. نسيت طريقه الكلام الابتدائية كتفوق التعبيرات اللي كنحاولوا ناخذوا بها الطرق بطريقة احترافيه، ولذلك.